الله وبركاته. مرحبا بكم مجددا في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه غنشوفوا ليكزيرسيس 15 من الدرس ديالنا ديال نوسيون دو لا لوجيك. دونك انا بالنسبه لنا لي زيكزيرسيس خصوصا لي زيكزيرسيس الاولى حتى ل 15 غادي صالحين بالنسبه لسيونس مات وبالنسبه لسيونس اكس. فين غادي يكون الفرق؟ غادي يكون في لي زيكزيرسيس اللي غادي يجوا من بعد ان شاء الله، وغادي بطبيعه الحال نشرح بهم في كل فيديو. نقول هذه راه صعيبه على سيونس اكس خاصه سيونس مات، او لا نقول ممكن يتبع فيها سيونس اكس اللي ما فهمش سي با غاف. دونك بالنسبه لهذا ليكزيرسيس 15 كيف ما ليكزيرسيس 14 كنا شفنا فيه لو ريزونمون بار كونتر اكزومبل، حتى هنا نشوفوا لو ريزونمون بار كونتر اكزومبل. دونك عطاونا واحد دي بروبوزيسيون بحال ليكزيرسيس اللي قبل تماما، وطلبوا منا دو مونطري كو هذه بروبوزيسيون سون فوس، يعني نستعملوا هذه بروبوزيسيون سون فوس اون utilisant هذا لو ريزونمون بار كونتر اكزومبل. خصنا نستعملوا هذا البرهان بالمثال المضاد اللي تيتسمى ريزونمون بار كونتر اكزومبل. اذا حنا كيفاش غادي نديرو بين هذه بروبوزيسيون فوس؟ قلنا دائما هذا لو ريزونمون بار كونتر اكزومبل كيصلح فاش تيكون عندنا لا بروبوزيسيون فيها كيلكو صور، وفاش تيكون مطلوب منا هو نبينوها بانها فوس. الوغ دابا هنا الى مثلا ليكزومبل الاول، مثلا لا بروبوزيسيون الاولى عندنا مثلا المثال الاول هو هذا. on a donc montrons que P1 est fausse. كيفاش غادي نديرو P1 est fausse؟ عندنا P1 هي هادي. شنو كيقول لك P1؟ كيقول لك كيما خديتي A و B في R، هنا بعدا علاش درت R او كاري؟ فاش تندير لي بارونتيز وكيكون عندي جوج ديال لي ريال كندير حيت كيتعتبر هذا كوبل، كندير R او كاري. فاش يكون عندي 3 كندير R أس 3، فاش كيكون عندي 4 كندير R أس 4. ولكن الا ما درتش لي بارونتيز ماشي مشكل، ما كنديرش أس 4، نخليها هادي A B C D ابارتيان R صافي. إذا بالنسبة للأولى كيلكو سوا A B ابارتيان أو كاري، إلا كان A ديفيرون دو B حتى A أو كاري يكون ديفيرون دو B أو كاري. دونك فوالا هاد لا بروبوزيسيون. إذا شنو كيقول لي هنا؟ كيقول لي كيما خديتي A و B في R، إلا كان A كيخالف B يعني A ديفيرون دو B حتى الأو كاري ديالهم غادي يكون مختلفين. وهذا صراحة كيتعتمد على البريغوكي، المعلومات اللي عندنا سابقا. إلا كانوا شي جوج أعداد مختلفين واش حتى الأوكاري ديالهم مختلف؟ بطبيعة الحال لا. إلا خديتي لي زوبوزي ما خدامناش هاد القضية هادي. نقدر مثلا جوج كتخالف ناقص جوج ولكن الأوكاري ديالهم بحال بحال. إذا هنا كيقول لك إلا كان A ديفيرون دو B، سي A ديفيرون دو B ألوغ، حيت امبليكاسيون هي سي ألوغ حتى A أوكاري ديفيرون دو B أوكاري. وهادشي بدا. دونك بالنسبة للبروميي إكزومبل شنو غنقولو؟ سي أون بخون، نجاوبو بحال الطريقة هادي. Si on prend A égale, A voit 2 et B égale moins 2. Alors, l'oula vrai ou tenia fausse. A est différent de B, mais A au carré égale B au carré. Donc, elle est vraie ou elle est fausse. يعني زعما A ديفيرون دو B، ولكن A أو كاري كتساوي B أو كاري، يعني هادي فغي وهادي فوس. وفاش تكون في لامبليكاسيون هادي فغي وهادي فوس كتكون لامبليكاسيون فوس. دونك A ديفيرون دو B implique A أو كاري ديفيرون دو B أو كاري est فوس. A ديفيرون دو B implique نعاود نكتبها هنا A ديفيرون دو B implique A au carré différent de B au carré est fausse. وإذا كانت هذه فوس بوغ بالنسبة لهاد A اللي خدينا و B اللي خدينا. إذا A قلنا دونك هاد A différent de B و A au carré différent de B au carré est fausse، حيت الأولى حيت لاحظوا حيت A différent de B إلا خديتي 2 و موان 2 A différent de B حيت هنا كاينة 2 هنا كاينة موان 2، ولكن فاش ترفعهم او كاري هذه كتعطيك 4 وهذه كتعطيك 4 يعني متساويين. اذا هذه راها فغي وهذه راها فوس. وفاش تكون في لابليكاسيون هذه فغي وهذه فوس كتكون لابليكاسيون كامله فوس. هذه فغي بوغ نقدر نقول هنا كاع بوغ ا بي الا كان ا بي هو 2 موان 2. دونك اولا دو بي ا اي فوس، حيت بي 1 قال لك كيما خديتي ا بي كيما خديتي ا بي في ار إلا كان A ديفيرون دو B حتى A أو كاري ديفيرون دو B أو كاري. وهذه معلومة خاطئة من طبيعة الحال.
ممكن يكون A différent de B ومع ذلك A au carré تساوي B au carré. Donc voilà le premier exemple. Le deuxième exemple. Le deuxième exemple, le deuxième exemple montrant que P2 est vrai, est fausse, pardon. Montrant que P2 est fausse. Avec quoi je vais une proposition fausse ou une proposition fiable quelle que soit. Et donc, je vais vous la proposition الثانية كتقول لنا كيف ما خديتي A و B و C و D في R إذا كان A كتخالف B و C كتخالف D حتى المجموع ديال A مع C كيخالف المجموع ديال B مع D. دونك إلا كان A ديفيرون دو B و C ديفيرون دو D بحال جمعتي طرف بطرف جمعتي الطرف هذا مع الطرف هذا A بلس C غتكون ديفيرون دو B بلس D. دونك فوالا شنو كيقول لنا. وهذه ما خداماش دونك ممكن نجرب غير في الوسط ما خداماش. ممكن مثلا ناخذ A هو واحد و B هي مثلا دو و C بحيث يكون المجموع ديال هذا مع هذا كيساوي المجموع ديال هذا مع هذا ولكن هذا يكونوا مختلفين. ممكن ناخذ هذه هي 3 و D هي 2 اولا ناخذ هذه 4 و D هي 5. إلا جمعتي هادو ولا هنا باغون ناخذ هنا 5 وهنا ناخذ 4. دونك إلا جمعتي هذا مع هذا يعطيك 6 وهذا مع هذا يعطيك 6 ولكن A ديفيرون دو B و C ديفيرون دو D. دونك شنو نحاولو؟ كنحاولو ناخدو شي اكزومبل اللي كيحقق هادشي وما كيحققش هادشي. حيت هو شنو قال لك؟ قال لك إلا كان A ديفيرون دو B و C ديفيرون دو D فاش غتجمع A مع C غيكون ديفيرون دو B مع D. وهادشي غلط. حنا خدينا هاد المثال هذا ما كيفيريفيش هادشي. هذا لو كونتريزون تنفكرو تنديرو بحال هكا كيفاش انا طحت في هاد الكونتريزون حيت كنفكر بحال هكا كنقلب على A و B و C و D اللي كيحققوا هادشي ولكن ما كيحققوش هادشي. يعني غندير A ندير B دونك A سيكون ديفيرون دو B ونختار مثلا هذا ديال A و B كيف ما بغيت. كاين بلان دي زيكزومبل هذا A و B كيف ما بغيت. ها هي A ديفيرون دو B ناخذ عاوتاني C و D ولكن C و D اللي غناخذهم اللي خصهم يكونوا كيحققوا العكس ديال هذه خصهم يكونوا ايكال. ناخذ واحد C فاش نجمع A مع C يكون كيساوي B مع D ويكونوا هادو مختلفين وناخذ D. هنا كاين بلان دي زيكزومبل ممكن ناخذ هنا 7 ولا 6 فاش نجمع هذه 8 نجمع هذه 8 وهادو مختلفين. دونك كاين بزاف ديال لي زيكزومبل. الوغ شنو غادي ندير دونك نفس الشيء اون برون سي اون برون ناخذ بحال هكا سي اون برون ها ناخذ A و B و C و D A B C D ناخذو هو الاعداد هادو هما الاعداد اللي فكرنا فيهم. ها هو قلنا A واحد و B 2 و C 5 و D 4 باش يكون مجموع متساوي. دونك A ناخذو A B C D هما هادو. ناخذو A هو واحد B هي 2 C هي 5 و D هي 4 اللي بطبيعة الحال كتنتمي لأ أسرة. هذا كلهم كينتميو لأ. كناخدو بالفاصلة وكاين ناخدو كتر ولكن ناخدو كونتر إكزومبل اللي ساهل. On a bien alors غادي يكون فعلا عندنا A différent de B alors A différent de B et C différent de D mais هنا كاع mais إلا خديتي A و B و C هما هذا A différent de B و C différent de D mais A plus B A plus C تتساوي B plus D. هاكا A plus C تتساوي شحال A plus C هي 1 زائد 5 و B plus D تتساوي هي 2 زائد 4. هذه هي 6 وهذه هي 6 دونك متساويين. دونك لقينا الأولى كيفاش دايرة الأولى فغي الثانية فوس. فاش تكون في لامبليكاسيون الأولى فغي والثانية فوس لامبليكاسيون كلها كتكون فوس. دونك A différent de B et C différent de D implique هذه راها فوس حيت هذه الأولى لقيناها فغي والثانية فوس بلس D et فوس. وإلا كانت هذه فوس دونك يعني فوس بوغ هاد ليكزومبل هذا دونك فوس اون جينيرال دونك P2 est fausse.
علاش بي 2 اي فوس؟ حيت لقينا واحد ليكزومبل كي نفيريفي با، لقينا هاد ليكزومبل هذا ما كيحققش هادشي، حيت هنا هو في السؤال قال لي كيما خديتي او بي سي دي الا كان ا ديفيرون دو بي سي ديفيرون دو دي الو عندنا هادشي هذا، ولكن حنا لقينا واحد او بي سي دي اللي كيحقق هادشي هذا مع ذلك ما كيحققش الثاني. دونك فوالا بالنسبه للدوزيام اكزومبل. هاد لي زيكزومبل كاملين تيجيو غير التفكير، خصك تفكر في لو كونتر اكزومبل. احسن طريقه هو غير تفكر هكا شنو هو لو كونتر اكزومبل اللي تاخذ، ولا ما تمشي تقلب عليه بشي طريقه اخرى، لان الا قلبتي بطريقه اخرى غيجي صعيب بزاف. فوالا بالنسبه لليكزومبل الاخر. بالنسبه لليكزومبل الاخر دونك بي 3 troisième question montrant que P3 est fausse. نفس الشيء هنا كيقول لك كان A différent de B ou C différent de D. Alors AC درتي على هذا العدد يكون différent de B fois D. وهذا لا. Donc P3 alors montrant que P3 fausse. est fausse. إذا كيفاش غادي نديرو نبينو P3 est fausse؟ خصنا ناخدو شي كونتر اكزومبل. دابا شوفوا معايا هنا نقلبو على خصو يكون A ديفيرون دو B et C ديفيرون دو D، مع ذلك كنقلبو على العكس ديال هادي A، كنقلبو على شي مثال اللي كيحقق هذا وكيحقق العكس ديال هادي، حيت حنا عرفنا بأن هادي est fausse ويكون AC كيساوي B. إذا نقلبو شي اكزومبل كيحقق هذا وكيحقق هذا باش تكون هادي فوس. يعني هنا كيقول لك كان A ديفيرون دو B و C ديفيرون دو D، الوغ البرودوي إلا درتي A في C يعني طرف بطرف B غادي يكون مختلفين، وهذا العكس. إذا ناخدو A و B، ناخدو A و B ماشي مشكل، ناخدو كيما بغينا A، إذا ناخدو B A هي 1 و B هي 3. شنو غادي ناخدو C؟ شنو غادي ناخدو D؟ بحيث البرودوي ديال A مع C يكون كيساوي البرودوي ديال B مع D. دونك كاين بزاف ديال لي زيكزومبل وخدامين في طبيعة الحال. ممكن ناخد مثلا C هي 6 و D هي 2، فاش غدير واحد 6 غتكون تساوي 3 ب 2. إذا هاد الخدمة اللي درت غادي ناخد هادشي اللي غادي ندير، غادي نقول on prend A و B و C هو هاد A égale 1 B égale 3, C égale 6 et D égale 2. Alors, il a dit A est 1 ou B est 3, alors A différent de B. Et il a dit C est D est juge, alors et C différent de D. Mais il a dit A fois C A مضروبة في C غادي تكون تساوي لينا حيت واحد في 6 تساوي 2 3، ممكن تساوي B فوا D. كار هنا إلا بغينا كاع جوستيفيو كار A فوا C تساوي واحد، هنا ماشي بالضرورة جوستيفيو، هادي شي حاجة باينة ماشي بالضرورة، و B فوا D تساوي هي 3 في 2 حتى هي تساوي 6، دونك هادو متساويين. إلا كان يعني هادي فغي سيتادير أولا دونك يعني هذه كيف دايره هذه فري وهذه فري، يعني هنا هذه فري وهذه فوس. دونك A différent de B et C différent de D implique AC différent de BD، هذه راها فوس اي فوس، دونك هذه ماشي دائما فري، دونك هذه راها فوس. دو هذه راها فوس بوغ هاد ليكزومبل هذا، دو P3 اي فوس. علاش؟ شنو قال لك هو في لا بروبوزيسيون P3؟ قال لك كيفما خديتي A B C appartenant à R، إلا كان A différent de B و C différent de D، ضروري غادي يكون عندنا A C différent de B D. هادشي لا، حنا خدينا هاد ليكزومبل هذا A différent de B و C différent de D، ولكن مع ذلك A C تتساوي B D ماشي différent de B D. يعني شنو نقدرو نستخدم هاد التمرين كامل؟ هو أن معندناش لي زوبيراسيون سور ديفيرون، سور لا ديفيرون فاش كيكون عندنا A différent de B ou C différent de D ما كتقدرش دير ليها لي زوبيراسيون كاملين ما كاينينش، دونك اون جينيرال فوس. الوغ داكشي اللي عندنا في هذا السؤال باش نبينوه ندير كونتر اكزومبل، وهاد لو كونتر اكزومبل الطريقه اللي قلبنا عليه دونك بقينا فقط تنفكروا في ليكزومبل مزيان، كناخذوا A différent de B و C différent de D كيف ما شفتوني تندير، وكنحاول لو ريزولطا الثاني ما يكونش يعني تيل كو يكون عكس ديال هادشي اللي كاين.
tel que A au carré égale B au carré, tel que A plus C égale B plus D, tel que AC égale BD. Ou هكا توصلنا les contre-exemples. غير في الوسط وتلقى le contre-exemple وتتجاوب. Alors merci de votre attention. Inch'Allah غادي يكونوا غادي يكون les raisonnements par contre-exemple اللي فينا نشوفوهم من دابا ان شاء الله حتى les contrôles غادي نخدم معكم les devoirs. Donc maintenant خدمنا le raisonnement على فيه deux exercices. في les exercices الجايين ان شاء الله غنشوفوا d'autres exercices, d'autres raisonnements. Merci.